Çay. Tu Kurdî zanî؟ Tu Erebî؟ Ser sere û ser çava. لسه ما طلعتي ما ورح تطلعي؟ ما رح ما نطلع، بس بدي اروح لبيت اختي. ايه منيح. هون صاير صار عند بيتنا. صار لنا اليوم 3 ايام. إيه كيفكم هلا انتو؟ والله شو الحمد لله، هذا استنى ابو الاولاد يجي. ما بيحسن يمشي. ما يقدر يمشي، هو عمليه مسوي. مرحبا، كيفكم؟ إيه شلون الوضع؟ وين عم تروحوا؟ والله رايحين طالعين قصف تركي. مرحبا، بتقولوا شيء؟ يعني هلا الدولة التركية عم تقصف مدينة راس العين بشكل مكثف كتير يعني، وهلا مشان هيك ما عم تقدروا تروحوا على بيوتكم، ما عم تقدروا تروحوا. إيه شو تقولوا مشان هالهجمات يعني كرد فعلتكم؟ معتدين. إيه؟ معتدين على البلد. يعني هلا انتوا مشان ليش راح تطلعوا من البلد؟ من القصف. قصف مين؟ قصف التركي. مرحبا، ايه شو بتقول؟ كل مكان فيه قصف. الحمد لله. إيه؟ ها؟ الوضع كويس واحنا كويسين وحالتنا كويسه. عم يحاولوا يهاجموا من وكله تشويش وما في شيء الحمد لله. رح تضلوا هون؟ وين ساكنين هون كمان؟ انتوا اهل البلد؟ هون من اهل البلد ايوه. بس بنروح على بيت عمنا هنا. تمام. كويس الوضع، كويس الحمد لله. تمام، يعطيكم العافية.